باسم الوفا والغلا اهديت موالي، بأبيات للي سر القلب طاريها. القائدة زينب اللي قدرها عالي، بيوم التقاعد جزيل الشكر نهديها. هذه النسخة باسم الوفا والغلا اهديت موالي، بأبيات للي يسر القلب طاريها. باسم الوفا والغلا اهديت موالي، بأبيات للي يسر القلب طاريها. القائدة زينب اللي قدرها عالي، بيوم التقاعد جزيل الشكر نهديها. كانت لنا فالتفاني مضرب مثالي، وبالعطاء والمحبة من يساويها. القائدة زينب اسم للجمع غالي، أم إبراهيم اللي قطبت معانيها. هي بنت محمد عمر هو خير رجالي، بجنة الخلد روحه يا عسى فيها. وأمها فاطمة في كل الأحوال، قلب حنون مدى الزمان يحميها. وزوجها موسى إبراهيم ميزالي، للطيب عنوان وللفزعات راعيها. وابو إبراهيم دايم طيب الفالي، مهما مدحنا صفاته ما نوفيها. وبنتها خلود فيها كل الأمالي، متحققة أم زياد الله يحميها. واولادها شامخين امثال الجبالي، ابراهيم اللي بكل افعاله يرضيها. ومحمد اللي يدينه في العطا طوالي، وخالد اللي باخلاقه يباهيها. زينب الصادقه باقوال وافعالي، وانجازها فوق كل الناس يعليها. خواتها شاركوها الفرح بجزالي، وابيات متفردة دايم قوافيها. عمتها باركوا لها راحة البالي، خالاتها ارواح تعشقها وتغليها. بمن حضر مرحبا مشن همالي، واعداد ما الارض غيث المزن يرويها.